يتعاونوا معايا واللي بغى الله راه ديروها ليه. الصراحة الله هو كل، يا ربي تعاون معانا، يا ربي يا ربي تعاون معانا. بغيتي ماماك تشافى باش تولي تجي عندك للمدرسه. آه والله الا خوت ما نكذبش عليكم، تنبغيكم من قلبي، والله الا من قلبي، اقسم لك بالله من قلبي. عاش الملك وعاش داخل الوطن وخارج الوطن. المغاربه. المغاربة كامله. انا نتمنى شي حاجة تكون عندي في حياتي. بحال؟ في حياتي مثلا نكبر ندير ما نكري الماء، ما ندير ليه اي حاجه، ندير السبيطار، المهم شي حاجة بغينا العدوله. يعني ولكن الحالة اللي فيها الوالدة انا تبكي العدو. يعني هذا المرض ما تبغيش لعدوك. انا ما بغيتش العدو، انا ما نبغي اي واحد، واخا صاحبي ما نبغيش صاحبي انايا ولا خويا، ولكن الام تاعي راه شي حاجة باع، راه فقيره، بابا فقيره، راه مفرقين، راه مفرقين كي الفلالس. كيفاش راه مفرقين؟ كل واحد وعايش في بلاصه، هاد عايشه في بلاصه، هاد عايش في بلاصه. فين عايش باباك؟ بابا عايش عند خوه. فين؟ حنا بغينا نتجمعوا كاملين وداخل الوطن وخارج الوطن يتعاونوا معانا وشي حاجة نتاع الفقر. اخوتي تندوي معاكم من نيتي، القلب تاعي اخوتي ça va، والله اقسم لك بالله تندوي من نيتي، انا نيتي غتخرج هنايا. الله اكبر، مسكين. انا كلشي باغي لوالدي انا. باغي لهم غير الخير، ياك؟ انا باغي الخير لوالديا وباغيهم يتشافاو، ويا ربي يعاونهم، يا ربي يجيب لهم التيسير، والمشاهدين الكرام يتعاونوا معاهم في هاد la vidéo، اي حاجة متابعين الكرام ويتعاونوا معانا شي حاجة الفقير. الناس كاملين كيبكيو على ودي انايا، ولكن انا فقير ما عندي والو، انا باه انا باه. انا دابا جات ليا البكيه انايا، راح ليا البكيه. وكنتمناو يعني كنتمناو مشي محسن او محسنة او ذوي القلوب الرحيمة يتعاونوا مع هاد الناس، يعيطوا في الان، يعني الان يعيطوا. راه الا دورنا الكاميرا عند الاب حتى هو راه واحد الحالة لا حول ولا قوة الا بالله. كما كتشوفوا متابعي الكرام، يعني الام على الفراش، الولد حتى هو راه مريض، راه مسكين ما قدرش يهضر على راسو. هذا بقوة يعني الدمار، كيجي يدخل الدار كيشوف الام ديالو في الفراش، الاب ديالو كما تيقول يعني في الصقيرات عايش مع خوه، الام ديالو في جهة، يعني ولا تيهضر بلا خاطر تيهضر. فكنتمنى من المشاهدين الكرام، من المشاهدين ومتتبعين الكرام، يعني متتابعين جريدة عبير، يتعاونوا مع هاد الناس هادو. الا ما قدرتيش تساعد، ساعد غير بال partage، ساعد غير بال commentaire الزوينه، ساعد غير بشي حاجة. متابعين الكرام خليكم مع ايمن، نرجعوا معاه واخا. نعم. اخوتي اخوتي انا المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، والسلام تاعنا واضح، راه عدونا اللي عدونا اللي تيتصفى، اقسم لك بالله. والان وكل مريض انا شي حاجة بايع على الفقيرين، راه الى الناس ملك الناس، راه اي حاجة لا حول ولا قوة الا بالله. اي بنادم تيقول الله يشافيهم، راه كاين شي واحد تيتصفى، كاين شي واحد تيقول لك هاي هاي على البروس. لا، تيدير لا. بالعانه، ولكن حنا راه مريضين نتاع بصح، راه نتاع بصح، نتاع بصح. انت بقى فيك الحال ملي صورتي مع دوك الناس عبر التواصل الاجتماعي، واحد الفيديو ديالك دار ضجه في ال commentaire، قلتي لنا كيقول لك على البرهوش. حشومه عليهم هاد الناس هادو، راه بعقلهم زعما. هذيك راه ما عجبتنيش هذيك. ما عجبكش هذاك ال commentaire؟ لا، هذيك ما سمعتها بقيت تنبكي، حشومة. بقيت تنبكي. حشومه حشومه، لا حول ولا قوة. علاش كتبكي يا ايمن؟ حيت هذيك commentaire ما عجبكش. هذيك ما عجبنيش ال commentaire. ولكن انت علاش هضرتي ذاك النهار؟ هضرتي على والديك. هضرت على والديا، هضرت على الوالد، ولكن حشومه عليهم الخوت، حشومه عليهم. انا شد ليك الميكرو غير خليك. انا خوتي باغي صحتي وباغي صحة لوالدتي. نسيتي راسك. انا ننسى راسي، انا ما بكاني. تبكيش، لا ما تبكيش اولدي، الله يرضي عليك، ما تبكيش، ما تبكيش. وكون انت راك راجل اصاحبي، تبارك الله، انت راك راجل، ما تبكيش. خلينا نبقاو انا وياك صحاب. شوف، رسالة للمغاربة اللي كيشاهدوك دابا، قول لهم عيطوا لماما، اللي بغى يعاونها بشي حاجة يعاونها، واخا غير paquet د les couches، واخا غير 10 دراهم، واخا غير 50 درهم، اللي باش ما قسمك الله. اجي خلي شحبتي، انا نحل لك قريعه. اجي ولدي، اجي اجي، جلس هنا، شرب. صافي، بارك بارك الله الله. ايمن، دابا كتشاهدك، اسمع اسمع، شوف شحال كتشاهدك دابا. كيشاهدوك دابا 4950، يعني غاديين ل 5000 واحد كتشاهدك. بلاتي وبلاتي، خليني نكمل لك. دابا التليفون ديال ماما كاينه تما، كاينه في العنوان. عرفناه. شنو غتقول لهم؟ واخوتي، تمنيتهم يتعاونوا معايا. واخوتي، هذيك اللي سمعت هذيك ال commentaire بغيت نبكي دابا، بغيت نبكي. علاش commentaire خايبه؟ commentaire خايبه، commentaire بغيت نسمع، ما بغيت نسمع هاد ال commentaire. بغيتي commentaire زوين. كنت اخوتي راه حسوب عليهم اللي قال لي ياسين الناس بتاع انستغرام، اقسم لك بالله، الفيسبوك ولا الانستغرام، التمثيل انا ما بغيتوش. الله يهديكم. التمثيل انا ما باغيش. دابا انت ماشي كتمثل، كتهضر يعني بصراحه، كتهضر على الام ديالك وباباك. انا اللي بغى يشوف هاد الناس هادو اللي كيشاهدوك دابا ممكن يجيو عند ماماك هنا يشوفوا. مرحبا، يجيو. ها. على الله وسع. اشنو كتقول لهم؟ ها شي واحد كيعيط، غير عيط، جاوبي جاوبي عليك، جاوبي. كنتمناو يكون شي محسن. السواد لخويا. بلاتي، لا بلاتي، هي اللي غيعطيهم السوارت. عطية السوارت لخوك. الو، السلام عليكم. امين أخي، امين. كنتمنى يعني من ذوي القلوب الرحيمة والمحسنين كذلك. نعم. ديروا haut-parleur، ديروا haut-parleur، ديروا haut-parleur. اسمح لي ندير haut-parleur، ما تنسمعش مزيان. ديروا واخا بقى haut-parleur. معايا، كيعيطوا وحدين اخرين عاوتاني. معليش معليش. كنتمنى من المحسنين، والله هاد الناس واحد الحاله، متابعين الكرام، لا حول ولا قوة الا. هو الزوج يعني مسكين راه ما كيقدرش يهضر، عايش في جهه، الام في جهه. بلاتي. اخويا. بلاتي، خلي تتهضر ماماك، خلي شي واحد كيعيط. ارى ارى. لا، قطع قطع. معليش. لا. اري اري، انا اري، خلي، صافي. كاينين جوج متابعين. السلام عليكم. المهم اخويا. بلاتي بلاتي، دابا شي محسن، ربما محسن ولا محسنه، هي عيطات دابا، كيعيطوا لماماك ياك؟ هيا بلاتي، جلس اخويا جلس. دابا محسن ولا محسنة عيطوا لماماك دابا ياك؟ اشنو غتقول لهم؟ غنقول لهم اخوتي تعاونوا لي مع الوالده، ساعات انا بغيت نبكي من قلبي. لا ما تبكيش، ودابا خلينا نبقاو مزيانين انا وياك، انت راك راجل اصاحبي. معليش. راه اخوتي راه انا تجيني البكيه. لا ما تجيكش البكيه صاحبي. دابا كتشاهدك 6000 واحد، شنو تقول لهم؟ 6000 واحد. خوتي الله يخليهم لينا وكاع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، والله يسهل عليهم. الناس بزاف، حاول تجاوبوهم الله يرضي عليك وديروا haut-parleur. لا لا خليك غير هنا، لا لا خليك غير هنا، خليك غير هنا. نعم واخا بلاتي. دابا انت غنرجعوا لل commentaire، نرجعوا لل commentaire. هذاك السيد اللي دار commentaire ولا سيده، شنو تقول ليه؟ قولي الله يهديك. سيده ياك؟ يعني عرفتي ولكن ما دارتوش هنايا، ما دارتوش. لا ماشي هنا، يعني البارح ولا البارح انستغرام. في الانستغرام. لا، اليوم هادشي اليوم. شنو قالت؟ اليوم. شنو قالت؟ قالت هاي هاي على البرهوس ساد كارو تيفتخ. يلا كنتي تبغيو هادي، يلا تبغيو الخوت. لا وبلاتي، ولكن انت لا صاحبي ولا السيد. واش انت دابا بنادم غنزعل عليهم دابا. دابا قلت لا ما تصعبش، لا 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 ما تقلقش، لا لا انا وياك، شوف انا وياك صحاب دابا، ما تقلقش، راه المغاربة كلهم اسمع اسمع على وزك حتى ما نتقلق. واسمعني نقول لك، دابا المغاربة كلهم كيتضامنوا معاك، المغاربة كلهم كاين تقريبا 700 واحد كتشاهدك على المباشر، 600 انت 600 600 انت. 5000. شوف شوف ايمن، واش كيهضر شي واحد، كيعيط شي واحد؟ شوف كتشاهدك دابا 6300. ايمن وخليك معايا يا صاحبي، الله يرحم الوالدين، ما تدوخوش لنا، الله يجازيكم بخير. خلي السيدة تجاوب في التليفون، خليونا نهضروا مع ايمن. دابا كتشاهدك دابا 6500 520. انت اسمعني نقول لك شنو غتقول لهم، شنو كطالب؟ اصاحبي صافي نسك. ايوا شتي، انت بغيتي تبكي ماماك دابا. شوفوا الناس كاملين، نتمناو ما يعاونوني انايا. دير بوجهك انت. فوزي انايا، فوزي انايا، هادشي راه عندي صعيب، انا والوالدين مجوعين كاملين. هانتوما شوفوا الخوادري نتاعي الكبير. هضر غير، هضر غير. انت انا باغي كل زيت ساف انايا. انا راه هاد الصحة اللي عندي هادي ما كرهتش نخدم بيها وندير بها اي حاجة على وزان الوالدة ديالي. والوالد شخصيا، والوالد شخصيا. وانت باقي صغير، راه غتكبري ان شاء الله وغتخدم. اشنو الامنية ديالك ملي تكبري؟ شنو هي الامنية ديالك باش شنو غتولي، شنو باغي تولي؟ دار ابراهيم خليونا، الله يرحم الوالد. دابا راه هو كيبقى مراهي معاكم، نتوما كتهضروا كيبقى يشوف فيكم نتوما. التليفون خلي الناس يجاوبوا في التليفون، ماشي مشكل. دابا شنو هي الامنية ديالك؟ دابا الامنية ديالي انا باغي ندير شي حاجة بحالكم، شي حاجة بحالكم الخوت، شي حاجة نديرها في كبري. المهم شي حاجة اخوتي راه تتبكي الصراحة، داخل الوطن وخارج الوطن. انا يتمناو معايا يتساعدوا معايا في هاد الفيديو، يتعاونوا معايا. اللي بغاني راه كاينه النمرة عند ابراهيم، كاين عند كلشي. يعني كاينه في ال commentaire تما. كاينه في ال commentaire. زيد. كاينه عند الناس كاملين. المهم اللي بغى النمرة خصوصيا ويتعاون ويدير بخير ويدير زوين معانا، حنايا ربع فقيرين حنايا والله. خويا فقيرين حنايا بس، يعني محتاجين. واخا دابا رسالة أخيرة باش نختموا هذا المباشر هذا. رسالة أخيرة لخوتك المغاربة باش نختموا هذا المباشر. خوتي المغاربة يتعاونوا معايا، الله يسهل عليكم. شوفوا الحالة ديالي والحالة نتاع الوالدين مديولي انايا، وانايا سميتي طفل موهوب بحركية سجين الصغير. تبارك الله تبارك الله. واخا ارتاح شوية، ارتاح شوية، غندوزو عند باباك باش واش يقدر يعطينا شي كلمة. بلاتي ها جلسي جلسي، نعطيك ليك. مزير انا. ارتاح، ما تزيرش، ما تزيرش. قال لك ما شوف، قال لك ايمن ما تزيرش. لا يزير بصح ريحته برد، راه برد هو هذا. ها؟ راه البرد اللي عنده هو. انا باغي انا خرجي الوليد. واخا اري لي، اري لي انت الوليد باش يخرج. الو السلام عليكم. جلس ايمن جلس. بخير يا لاله، بارك الله فيك. الله يحفظك يا لاله، بارك الله فيك. انا معاهم في المباشر يا لاله، راه كاين المباشر دابا. كنشكرك بعدا على المكالمة هذه. نعم انت في اكادير. نعم نعم غادي نصيفط لك لاله. عندك الواتساب في هذه النمرة هذه، غادي نصيفطوا لك السمية ديالها ديال السيدة ياك، السمية والكنية، وتفيرسي لهم داكشي اللي غتفيرسي لهم، داكشي اللي قسمك الله لاله. حيت دابا حتى هما ما عندهمش حتى الواتساب، عندهم غير التليفون عادي هو اللي عندهم. ها هو ايمن ها يهضر معاك، ها هو غادي يشكرك. ها هو ندوزو لك. ها هو، ها هو هاد السيدة راه عيطات لكم، بغات تصيفط لكم شي الو بركة. السلام عليكم. وعليكم. راه نسكروك. شوف الله يسهل عليك انتي بغيتي ديري خير، الله يسهل عليك. نتمنى يرزق لك هذاك الشي كامل بالخير شوف غنقول لك واحد الكلمه. راجل وراك راجل وغتبقى راجل. شتي واش بغيتي؟ شي commentaire خايب ولا شي حاجه لوحو من ورا ظهرك، راك راجل. بلاتي نديرو هاد parleur باش واخا. صوفي صوفي صوفي. خليها تهضر. صوفي، انت راه دايرة بحال الام تاعي، بحال الام. الله يجازيك بخير ولدي، راك ولدي. راكي دايرة بحال ماما. الله يعطيك الصحه. الا صيفطتي شي حاجة راه منك، الله يخلصك. راه غد اي حاجة انت باغا ديري الخير، مرا باغا ديري الخير محسن، راه يسهل عليك ربي، ارجع لك كلشي بال double، غاد تمشي الجنة هذاك الشيء كامل اللي ما صيفط لي النمرة، صيفط لي السمية والكنية قاده بلاكه، صيفطها ليا. واخا مرحبا، ما يكون خاطرك يا خالتي، ما يكون خاطرك. الله يجازيك بخير ولدي. الله يرحم لك الوالدين كذا. والله يرحم لك الوالدين. سير انا ما باغيتش تخطاك الدنيا، ملي قلتي هكا فرحتينا. مسكين. يا ما تخافش وليدي، الصباح ان شاء الله صيفط لي المعلومات، النمرة ديال la carte ديال ماماك والنمره وهذا، والصباح ان شاء الله راه غادي نصيفط لك شي حاجة وليدي. صافي مرحبا مرحبا، الله يسهل عليك. فين هما دوك الدراري؟ عيط ليا لدوك الدراري. الله يسهل عليك. هاك الوالدة ديالي، هاك ندوي معاه. هضري. واخا ها انت دابا هي السيدة فرحاتكم دابا، هي مراة فرحاتكم، عيطات من اكادير. قول ليها. الله يفرحها ربي. وانا بغيت هذاك فين هاد النمرة هادي؟ بلاتي ها زيد. وانا بغيت هاد الخاطر كامل يرجع ليها بال double، واي حاجة راه غد دابا ايمن. دابا مرا باغي دير انا الخير. دابا اللي شوف انا اللي عرفتي دوختيني. دابا المغاربة كلهم كيتعاونوا معاك. دابا طالع هذا ال live هذا تقريبا 8000. كمل. جلس اخوان، عرفتي على الضوء. الله يرحم الوالدين، راه كتغطيونا على الضوء. خويا ها انت الله يحفظك، انا نعطيك التليفون ديال السيده، نعطيك النمرة ديال السيدة باش تقيدها، باش تصيفط ليها النمرة. انا بغيت نذكر هذيك البنية كاع من شر الخلق. ابراهيم شوف ليك ما كيعيط شي واحد ولا. وبغيت جلس تما الله يحفظك. الله يخليك معز، الله يخليك. نعم هي عرفت سكران. الله يسهل عليك، راه عندي نيت اختي في اكادير، الناس هواره اي عند الناس مهورين ها تما، الله يهور عليك والله يخلي لك معز عليك. صافي راه باش ندوزوها الناس، حيت الناس اخرين واخ كيعيطوا، الناس أخرين يلا كيعيطوا. من طول هانتي أري. من طولتك. هاك يا السيد غيهضر معاك والله يسهل عليك، الله يسهل عليك من قلبي قوليها ويخليك لها في وليداتك. ال live. انا قوليها نقولها في لك في ال live نهضر. لا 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 ما تقطعيش، غندوز ديك السيدة باش تقيد النمرة ديالك، باش تصيفط لك النمرة ديال السمية نهضر. والكنية في الواتساب. كنشكرك الاخت لا، شكراً. نعم شكرا، انا كنشكرك في سميتو، نعطيها للسيدة. انا كنهضر معاك في المباشر. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك شكرا لاله. ويخلي لك معز عليك ويخلي لك بنيتك ويخلي لك مولا دارك. وبغيت النهار الخايب تكونوا غايبين. انا بغيت يا ربي يسهل عليك كما فرحتي هاد الوليدات، وهاد الولد كيهضر من قلبه تيدعي معاكم حتى هو، وفي وجه هاد الوليدات ما غاديش ربي يخيبكم. بغيت ربي يسهل عليكم فاش ما حطيتو يديكم، وبغيت ربي الا عطيتو شي حاجة ربي غيعوضها لكم بال double. انا كنطلب الله هو اللي غادي يجازيكم على هذا الخير اللي درتو. هادشي اللي نقول لك، حنا عاجزين، انا مريضه والراجل مريض، وفرحتوا هاد الوليدات، الله يجعل ربي يفرحكم في الدنيا وفي الاخرة. واخا هادشي اللي نقول لك، شكرا. رجعوا لايمن دابا، يلا نوض ايمن دابا بلاتي، خليك وزربان صاحبي مالك باغي تزرب عليا وحلات لي، انت باغي تزرب عليا. شوف دابا الناس المغاربة هما كيعيطوا لك دابا، تعاونوا معاكم من اكادير واحد السيدة الله يخلف عليها، اشنو غتقول ليها؟ خلينا نشد ليك الميكرو. نتمنى الله يجازيها بخير والله يصلحها لاي واحد. انا بغيتها ما تقطعهاش الدنيا، لا الاولى ولا الاخيرة ولا الثالثة ولا الاربعيه، انا باغيها ما تقطعهاش الدنيا، الله يسهل عليها. هاد المحسنة هاد المراة راه غدير اي حاجة عندها. فرحتي؟ انا فرحت. دابا انا ما غنبقاش نبكي. صافي. من الاخر. ما تبقاش تبكي. من الاخر انا ما بقاش نبكي. علاش؟ انا حتى انا ما تنبكيش، انا تيبكيو المراوات الوليات. هما اللي كيبكي. هما اللي تيبكي. تراك راجل. اما انا راجل. بلاتي بلاتي، شنو قالت لك هي قبيلة؟ قالت لك شنو قالت لك ملي عيطات لك؟ قالت لك راه انت راجل. قالت لي انت راجل وما تبكيش. المهم انت راه باقي دري صغير، راه الاب بتاعك كلهم غيتسافر وانت هي ما تعقدش. انت راه صفتك في واحد الفيديو ودويتي معانا وقلتي لينا الصاحب نتاعك وهذاك السي بتاع الضارب، كل واحد غيدير الاجراءات ديالو. خليونا silence silence silence. المهم اللي داخل الوطن وخارج الوطن، المغاربة كاملين والمحسنين يتعاملوا ياك ما معايا. عييتي، ياك ما عييتي. دابا شوف الا عييتي صافي نختموا هذا المباشر هذا. بقاو معايا خوتي في هذا ال live بلاتي نصرف سويت. وخليك انا نجيب لك الماء صاحبي بلاتي. شحفتي انا نجيب لك الماء سي ايمن. بشوية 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 بشوية، بارك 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 بارك. باش غنختموا هذا المباشر كنتسناو شي محسن او شي واحد ذوي القلوب الرحيمة ولا شي محسنة شي جمعية يعيطوا لك. اللي عيطوا علينا شي جمعية بغيناهم يتعاونوا معايا يعاونوهم ربي. اي واحد المرا منهم محسنة منهم. شكون هاد المراة هادي؟ هاد المرا اللي صورت علينا من دابا. اللي عيطات هادي من اكادير. محسنة، هادي غتصايب. عليك. سمراء سمراء. المهم بلاتي انت دابا هذيك المراة اللي عيطات من اكادير فرحاتك ياك؟ فرحات. شنو هو الاحساس ديالك؟ انا الاحساس ديالي تخيلت. تخيلت الصراحة، تخيلت انا في هاد la vidéo، تخيلت بابا دابا بابا نسى السبيطار. برا صافي. صافي برا. هذه هي الامنية ديالك. هادي هي الامنية. شنو كتقول لوزير الصحة الا كيشاهدك دابا على المباشر؟ وزير الصحة ولا مندوبه ديال الصحة ديال عماله صخيره تماره هذه، فكنوجهوا لها رسالة للسيدة المندوبه ديال وزارة الصحة بعماله صخيره تماره، تدخل دير حل هذا الوليد هذا وهذا الام وهذا الاب هذا. راه ثلاثة ديال المرضى في الدار، راه ماشي ساهله، راه صعيبة متتبعين الكرام، يعني ثلاثة ديال الاشخاص كلشي مريض. كنتمنى من السيدة المندوبه ديال وزارة الصحة على عماله صخيره تماره تدخل فهاد، يعني تدخل دير حل هاد الولد هذا وهاد المراة وهاد الراجل تا هو كذلك. واخا المساعدين الكرام يتعاونوا معنا، الحزم تاعنا الفقير. شوف هنا صافي ساهله، شوف هنا الحزم ديالنا. المهم الامنية ديالنا حنايا بغيت الوالد والوالد يتسافاو. وانت؟ حتى انا خلاص. انت هو الاخر، كتقول انت هو الاخر. علاش كتفكر غير في الوالد والوالدة، ما كتفكرش في راسك انت؟ انا ما نفكرش في راسي. علاش؟ انا لو واخا المرض انا تمنيت على الوالدة ديالي والوالدة ديالي تسافر. صافي. هادشي اللي قلت. المحسنين كاملين يتعاونوا معانا، راه ما عندنا والو. رجعوا عاوتاني ال commentaire دابا، الناس ديال الكومونتيرات كلهم كيديروا تعليقات زوينين، اشنو غتقول لهم؟ اللي دار خلي صافي نساه انا. اللي دار تعليقات زوينين انا ما الله يزين لي ايامو، يا ربي يزين لي ايامو. صوف الخوت اللي تمنانا في هذا الفيديو يطلع هادو اللي ما قدرش ويبارطاجيو، اللي ما قدرش يتعاون معنا في هذا la vidéo غير يبارطاجي، غير partager. المهم وديروا like، متابعة، اسبروم قليب. صافي. انت شنو كتقول للمغاربة؟ قبيلة قلتي لنا المغاربة، شنو تقول لهم؟ تنبغي المغاربة من هنايا، ما كرهتش انايا نخرج عند المغاربة من التليفونات. علاش؟ ريحت انايا الامنية ديالي باغي نشوف المحسنين، باغي اي واحد على ود بابا، على ود.